هاد القطعة هذه المساحة ديالها 100 متر قريبا الشارع. نفس الموقع، هذه 100 متر الثمن ديالها 3000 درهم، فيها شي بركة مفاهمه. عندها الزنقة ديال 5 متر، الزنقة 5 متر. هذا هو الموقع ديال اخوتي العزيز كما كتشوفوا. هنا 100 متر الثمن ديالها 3000 درهم، فيها مفاهمه. منطقة سيدي حساين، هذه منطقة سيدي حساين طنجة. كلشي موجود، مواصلات، مرافق العمومية، الدنيا زيانة تبارك الله. هنا هذه بقعة أرضية اخوتي بالضبط، ها هي 100 متر كتجيك 30 مليون على حسب 3000 درهم، فيها مفاهمة. طبعا المفاهمة كتكون مع صاحب العقار. هذا الموقع ديالها بالضبط، اللي عجباتو مرحبا. الارض جات على اليوم فجات، التربة ديالها صحيحه مخيرة مبني. ومن هنايا الزنقة، هذه الزنقة ديال 5 متر هواده، والارضيه هذه الا بغيتي هذه 100 متر 30 مليون فيها مفاهمه. ولا بغيتي التحتانيه فيها 69 متر، جات على الشارع ديال 10، هذيك الثمن ديالها 6000 درهم فيها مفاهمه. ولا بغيتي تديهم بجوج بهم ولاهم واحد يتفاهم معاك بجوج بهم تديهم من عنده. الارض صافية ابا عن جد، ما كاين لا مشاكل لا والو، كلشي وصل هنا، الضوء الماء كلشي وصل هنا.